مولى ونعم النصير ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوات سارے پڑھو. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا محمد وعلى البيت الطيبين الطاهرين المعصومين. بروی امام کا سلام سر پہ آج رکھے. اللہ سیما امام المنسلال والحجة الثانية عشر روحي ورواه العالمين على التراب مقدمه الفداء. أما بعد فقال قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. तारीख शर्क गर्ब आगाज से लेकर इख्तिताम तक देखें, जिसके मुकद्दस कुर्बानियों के बाद इस्लाम के खिलाफ कोई साजिश न बच सके, उस इस्लाम की मुहाफिजा को ज़ैनब कुबरा कहते। सय्यदा कमालात आलिया कायनात सिद्दीका आलिमा गैर मुअल्लिमा तवज्जो फरमा रही हैं। इस दफा नियाज को देख